مضيف عشيرة الحجاج، مضيف العراقيين عامة، نحييكم ونرحب بكم. ونعم، هذا المكان له إرث تاريخي. أول أيام العيد وثاني أيام العيد الناس ولمة الناس من كل العشائر. نعم، الحجاج ناحية الحجاج، أو ما نقول عشيرة الحجاج، نقول ناحية الحجاج، لأن بيها من كل العشائر، بيها عمامنا دليم وعمامنا العقيدات وعمامنا الموالي، فمكانهم ولمتهم هنا بهذا المكان، تقديم التهنئة بين الناس. وموروثة هذه يعني عن قديم الزمان، متى يعني آبائنا وأجدادنا، وإحنا حاليا إحنا عاملين بها. أكثر الفصولات العشائرية تقام هنا بهذا المكان، وعندنا يعني المضيف ومكان للدكتور أحمد عبد الله عبد، تقريبا أكثر الحد 2014 أكثر من 280 فصل عشائري. الرجل هو اللي متكفل بها بدفع الدية. أكو فصولات عشائرية مبالغها عالية، الرجل يتحمل، يقول أنا أدفع الدية مقابل أن الناس تأكل في ماعون واحد وتقعد قعدة وحدة. وهذا المكان نعم مكان تاريخي وتجري به فصولات يعني كثيرة. نقدر مثل الراويك الأوراق والمحاضرة الصلح العشائرية موجودة، يعني مئات أو عشرات الفصولات العشائرية تجري في المكان. واللي الفصولات مثل الكبيرة ومبالغها عالية، عندنا موجود الدكتور أحمد عبد الله عبد أبو مازن. الرجل يعني شاد على أيدينا وعلى أيد كل عشائر صلاح الدين، له بصمة على كل العشائر، يعني وخاصة مساعدة المرضى. أكو حاليا عندنا تجي ناس مثل أمراض الكلى والأمراض المستعصية، تجي معها تقول تقدمها للدكتور أبو مازن، تقول له يا أبو هذه مثل مبالغها عالية، الناس ما تستطيع، يعني مثل نقدر نجمع له كعشيرة احنا فرد 10-15 مليون نساعده بها، لا هو يتكفل الرجل بكافة المبالغ، يعني مثل أول كلى أو القلب أو خارج القطر أو داخل أو بالإقليم. شيخ أسد أحمد الصالح، شيخ عشيرة الحجاج، حياكم الله وألف هلا بكم، ونرحب بكم أجمل ترحيب بين أهلكم وناسكم. نهنئ الشعب العراقي بمناسبة عيد الأضحى المبارك، ونهنئ ناحية الحجاج بصورة خاصة بمناسبة العيد الأضحى المبارك من مضيف الشيخ أسد أحمد صالح، شيخ عام عشيرة الحجاج. ونهنئ الشعب العراقي كافة بهذه المناسبة، فمرحبا بكم في هذه الناحية. نهنئ الشعب العراقي في هذا العيد، عيد الأضحى المبارك. طبعا هذا المضيف له مكانته الخاصة يعني بما بين العشائر. وطبعا المضيف يعني مضيف يعني جد سلالة من جدي الشيخ صالح الخلف، ومن ثم تولاه الشيخ عمي الشيخ المرحوم أحمد الصالح الخلف، ومن ثم الشيخ أسد. طبعا الشيخ عشيرة الحجاج، شيخ عام عشيرة الحجاج. طبعا هذا المضيف يحوي كل العراقيين من الشمال إلى الجنوب، وتقييم في كل الطقوس، يعني بالمناسبات بالأعياد، في فض النزاعات بين العشائر. والحمد لله هذا المضيف ياسع كل العراقيين إن شاء الله، وبهمة الله يكون هذا المضيف عامر بأهله وفي شيخه وبقيادة الشيخ أسد. طبعا كنا في تحت راية هذا المضيف وراية الشيخ أسد، ونمشي على منهج الشيخ أسد إن شاء الله. نايف عطية صالح. نهنئ الشعب العراقي كافة ومحافظة صلاح الدين وناحية الحجاج بصورة خاصة في هذا العيد، عيد الأضحى المبارك. جميعا نشكركم للحضور بيننا في مضيف الشيخ أسد أبو حافظ، وأهلا وسهلا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. بداية أهلا وسهلا بكم، ونهنئ قناة صلاح الدين من خلالكم بهذا العيد المبارك، وكل الشعب العراقي العظيم عاد الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات.
بسم الله الرحمن الرحيم. نهنأكم بعيد الأضحى المبارك. هذا العيد عيد سعيد على جميع العراقيين من محافظة الجنوب إلى الشمال، وأهلا وسهلا بكم. وكالة قناة كريت الفضائية دائما سباقة في نقل الأحداث في المحافظات والأفراح، وأهلا وسهلا بكم في مضيف عشرة الحجاج، مضيف الشيخ أسد أبو حافظ. هذا المضيف يجمع جميع أطياف الشعب العراقي من الشمال إلى الجنوب. حياكم الله في مضيف الشيخ أسد.